طاجين والطنجيه في مانشستر. صباح الخير عوزة. اليوم عندي رحلة لمانشستر يونايتد. هنا جمعت الباليزه ديالي، نهز الروبوت ديالي. بسم الله توكلنا على الله. الجو زوين اليوم ومبرد. انا غادي قاصد المحطة ديال ال train. كنت باغي نصور لكم شوية الاجواء برا في المحطة ديال ال train، ولكن جبتها مع القيطاري قد قد. هو واحد الساندويتش ديال الدجاج نقي. بسم الله. واخيرا بعد 4 السوايع ونص ديال الطريق وصلنا لمانشستر. جينا لوطيل هو الاول بعدا باش نحطو حوايجنا. اول برتوش ديالي واول view اللي كيطلع عليه. كنطلعوا السعرات الحرارية قبل ما نخرجوا عاد نتساراو مزيان. مانشستر واحد المدينة اللي بسبب التاثير ديال كره القدم كان حلم من الاحلام ديال الطفولة ديالي انني نزور هذه المدينة هذه، حلم اللي ما عمري ما كنت كنتوقع غادي نحققه ولا نجي للانجليز. وانا من الصباح وانا كنتسارى وكندور في مانشستر. مانشستر مدينة عريقة بزاف، كبيره، عامره، فيها بنادم من جميع الجنسيات، فيها محلات بزاف. شنو كيعني هادشي هذا؟ فرص و opportunities بزاف. هادشي علاش بنادم الا كان غادي يجي من المغرب اول مرة خصو يقصد مدينة كبيرة بحال لندن ولا مانشستر ولا شي حاجة اخرى، بعد من هذيك الحطبه اللي عايش فيها انا. مانشستر حتى هي بحالها بحال مراكش، معروفة بالياجور حمر في البني ديالها. هنا كاينين الدعاة ديال الاسلام. شوف معايا هادشي كامل اللي كاين هنا كيعطيوه فابور. Show me what they gave you. القرآن مترجم اللغة الإنجليزية فابور. أحسن حاجة طرات هذا النهار هذا هو تلاقينا مع ذاك الداعية الإسلامي، إنسان عظيم بزاف متواضع. وقف مع الساطة ديالي شي ساعتين ما كان هو كيهضر معاها، كيشرح لها، كيجاوب على كاع الأسئلة ديالها. عطانا كتوبة فابور ودعيو مع هادشي. من بعد جينا لهاد ال marché هذا نقلبوا على شي حاجة باش نتغداو. بان لي هاد ال shop هذا فيه الماكلة حلال. ديال هاد الماكلة ديالهم حارة بزاف. مانشستر زوينة بزاف الصراحه، كتستاهل بنادم يجي ليها، واخا حتى هي ما فيهاش الامان. كتمشى في الزنقة خاصك تبقى مخدم الهاكي الملكي باش يبعد منك بنادم. دابا يلاه دخلت للدار غنبدل حوايجي حيت تحرك البرد وغنعاود نخرج. وجينا ضربنا بتدويشه، بدلنا الحطيطه باش نخرجوا عاوتاني. وما تنساوش في les commentaires تقولوا لي كي جاتني هاد الحطه، اول مرة نلبس بحال هكا. هنا جينا لواحد ال rooftop bar اللي كيطل تقريبا على مانشستر كاملة. ال round الثانية ديال drinks. فين كاع عزي وليتي تقهوى في السما صرتي. ودابا جات وقت العشاء معلم. قبل ما نوصل لمانشستر اول حاجة درت هي قلبت على واش كاينه شي restaurant مغربيه، وطحنا على Moroccan Steak House. ال menu اللهم بارك. شد الطاجين ولا الطنجيه. شوف معايا هاد العظمة هادي، بغرير، بوسه، فوي. ما عرفتش منين نبدا هادشي، والله ما عرفتش منين نبدا. اقسم لكم بالله ال manager ديال هذا ال restaurant مغربي ولا شيف اللي كاينين هنا مغاربه. فاش بغينا réserver طبله باش نجيو نتعشاو بعد ما مشى الحال، قالوا لنا لا ما وصلتوش في 15 دقيقة ما غاديش نقدروا نساليو لكم حيت غنسدو. وانا نهضر مع الدارجة قلت له حبيبي وراه فيني الجوع بغينا نتعشاو. هو يقول لي يا مرحبا ومعيش ما جيتش. ودابا راه تقريبا نسدو، راه حنا بوحدنا اللي جالسين هنايا ومازال تيطيبوا باش يسربيونا. والمغاربة ديما الله يعمرها دار، واي مغربي جا مانشستر خصو يجي ل Moroccan Steak House. حرحرني هي ما كانش هاد الحريره شحال بنينه وحق. الثاني cold drinks، strawberry daiquiri، espresso martini. وبلايزا. Thank you. طاجين والطنجية في مانشستر خلاها خونا سعد. حولي على قساوة المشهد. ايما بسم الله. عرفتي الدوبامين، واحد السعادة كنحس بها راه ما يمكنش. راه الفم ديالي ما عمرو ما كان فرحان من نهار جيت من المغرب لهنا حتى اليوم. ديري داكشي اللي علمتك. Nice. شفت البراد زيت مانشستر، restaurant مغربية 100% بمدينة مانشستر، وعندهم الماكلة عظيمة بزاف. الله يعطيك الصحة بعدا أخي. بارك الله فيك. الله يحفظك مرحبا أخي. بك. شكرا. راه عشاء لا يمكن معتبر. مازال عندي مشكل واحد في المحتوى ديالي، ما كنقدرش نبين معايا بنادم، كنحشم نطلب شي واحد يبان معايا في الكاميرا. ولكن خونا مراد مول هذا المحل هذا الله يعمرها دار من اكادير، تحياتي لكاع ولاد اكادير. ومرحبا باي مغربي جا لمانشستر، ما تنساش تدوز Moroccan Steakhouse. واخيرا سالا نهار واعر، دابا وقت الراحة والنعاس. غدا vlog جديد عاوتاني، فاطع الزي.